أسئلة تثار في كل مكان عن حقيقة دور إيران في العراق، وإلى أي مدى ستذهب الجمهورية الإسلامية في الدفاع عن مصالحها في العراق وتمنع الإقدام على أي خطوة إصلاح حقيقية. مصالح إيران في العراق استراتيجية، فنفوذها الاقتصادي عميق إلى درجة ذهاب بعض المراقبين إلى القول إنها تتحايل على العقوبات الأمريكية ضدها من خلال العراق. آخرون ذهبوا للحديث عن منع متعمد لتطوير البنى الصناعية والزراعية العراقية بهدف السماح للبضاعة الإيرانية باحتلال الساحة العراقية. تقارير أخرى تحدثت عن تهريب النفط العراقي إلى إيران وعن سيطرة إيرانية على عدد من المصارف العراقية. الجنرال قاسم سليماني زعيم فيلق القدس في الحرس الثوري يتمتع بدور الآمر الناهي في اختيار من يرتقي سدة الحكم في العراق، فمن دون مباركة حج قاسم كما يعرف بين أوساط الساسة العراقيين لا يمكن لأي شخص أن يحظى بمنصب مؤثر في الدولة العراقية. ومع تزايد نقمة العراقيين ضد الدور الإيراني في العراق، تسعى إيران للمحافظة على أهدافها ومصالحها الإقليمية، وأهمها عدم التفريط بسيطرتها على العراق الجديد وقياداته. ولكن تحت وطأة الضغط الشعبي الواسع ضد فساد وفشل الطبقة السياسية العراقية، ربما تضطر إيران إلى تغيير سياستها دون التنازل عن سيطرتها المطلقة على عملية صنع القرار الرئيسي في العراق. فتغيير قانون الانتخابات أحد مطالب الجماهير العراقية قد يطيح بأذرع إيران. لقد سمح هذا القانون لتلك الأذرع بالوصول إلى البرلمان العراقي بكثافة. زعيم عصائب أهل الحق قيس الخزعلي، والذي يجاهر علنا باتباعه مذهب ولاية الفقيه، حصد عبر قانون الانتخابات الحالي 17 مقعدا برلمانيا. في تلبية نداء الإسلام والتمهيد لدولة العدل الإلهي، دولة صاحب الزمان صلوات الله وسلامه عليه. كتلة الفتح التي يتزعمها رئيس منظمة بدر هادي العامري حصلت على 47 مقعدا برلمانيا. ويظهر العامري في هذا الفيديو كمقاتل في الجيش الإيراني خلال الحرب العراقية الإيرانية. نظر ما صلح باكوف نيس، وإن رأي الإمام أنه الآن وقف إطلاق النار، والجمهورية الإسلامية نحن مع الإمام حتى آخر قطرة دم. أما أبو مهدي المهندس نائب رئيس هيئة الحشد الشعبي ورئيس أركان الحشد، والذي يظهر بصحبة رئيس الوزراء في جميع الاجتماعات الأمنية العليا، فيفتخر بأنه جندي لدى الجنرال الإيراني قاسم سليماني. من هو الشخص الذي تحبه بعد الولي الفقيه؟ قاسم. لماذا؟ من أجل أشياء كثيرة. ما علاقتك به؟ علاقة جندي. أنا أفتخر أنني جندي لدى الحاج قاسم سليماني، وأعتبر هذا نعمة إلهية. ويقود هؤلاء الثلاثة وغيرهم كثيرون قوى مسلحة داخل العراق باتت تتحكم في مفاصل الدولة العراقية وتعين مناصري إيران في المواقع السيادية التي تضمن امتلاك قراري العراق السياسي والأمني. وحين تشعر إيران أن نجاح ما بات يعرف بثورة تشرين الأول يهدد مصالحها، فلا يستبعد أن تقدم على اللجوء إلى خيارات عسكرية عبر وكلائها أو حتى قواتها للحفاظ على مكتسباتها وأهدافها في العراق أيا كان الثمن.